مرحبا، عيد سعيد عليك. علينا. شنو اسمك؟ مريم. مريم، بيا صف؟ ثالث، راح يصير بالرابع. إن متوسط. شاء اعدادي. الله. اختك؟ جوانا. اختك؟ لا. مريم وجوانا بيا صف؟ بالخامس، نجحت للسادس. اي، تعالوا شوي تقربوا حتى يصير مجال صديقتكم الثالثه. تعالي، شنو اسمك؟ رانيا. عيد سعيد عليك رانيا، بيا صف رانيا؟ نجحت على الثالث متوسط. نجحتي، مبينة انت اكبر وحده. زين، هسه اريد كل وحده من عندكم تسمعنا شيء، okay؟ ايش راح تسمعينا؟ قصيدة. يلا سمعينا. أنا أجراس الكنائس من ترن، أنا أجراس الكنائس من ترن، إذا غصبا على الإذن تسمع رنين. عندي أديان الله في نفس القياس، أنا ما أميز أبد دين على دين. أنا قدس حيل يسوع المسيح، أنا قدس حيل يسوع المسيح، وابكي كلش من يمر طار الحسين. عندي مريم، عندي مريم أعلى من كل اعتبار، رغم ذلك حيل أحب أم البنين. أنا أريد بجاه كل من عنده جاه، مثل الأول كون نرجع آمنين، كون إذا انجرحت كنيسة بقرقوش جامع بالنجف يشعر بالأنين. وحلمت أنا حلم، وحلمت أنا حلم كلش جميل، وأنا أتمنى الحلم يصبح يقين. حلمت بالجامع يصلي المسيح وبالكنائس جاي يصلي المسلمين. حلمت بالجامع يصلي المسيح وبالكنائس جاي يصلي الله.